السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم شاهدنا يعني خروج بعد من 2019 حكيم مدان خرج، يعني الخروج هذا اللي خرج حكيم مدان يعني يتكلم بكل يعني ارتياحية كبيرة، يتكلم. أنا على بالي بلي راك مستدعي في الوزارة صاحبي، أنا نهدر معاك، راك مستدعي المساءلة في الوزارة على غدوة إن شاء الله، على نهار الخميس راك مستدعي انت حكيم مدان للوزارة. وزارة والله ما على بالي وين، وزارة التفركيت ولا وزارة الشباب والرياضة ولا وزارة، ما فهمناش. طبعا نشوفوا واش تكلم حكيم مدان. انا ما درك يا جماعة والله لا، انا الناس يقول لك كيفاش شوبير مالك راك ساكت، إيه ناس ساكتين، ما ناس ساكتين، وزير كامل راه ساكت، وزارة complète ساكتة، تبغى تشوفي شوبير وزارة كاملة ساكتة. حنا اللي علينا درناه، اللي علينا درناه، صايك c'est bon. بزاف ناس كاين اللي عيط لي وكاين اللي يرسل لي commentaire، كاين اللي يرسل لي message كيف راك ساكت، كيف انا ساكت صايب، شنو بغينا نهضر عليه، شنو بغينا نهضرو. بنادم جا من المغرب، جا حضر الجنازة تاع نسيبتو في قسنطينة، تعاود ولا طلع تلمسان، والي متصورة معاه، الناس متصورة معاه normal. هاود بلعباس صحابة يجرو، حكيم مدان يهدر. إلا رانا نكذبو قولوا لكم تكذبو، إلا مشي صح قولوا لنا مشي صح، هاي normal. حكيم مدان هدر. طب تشوف يعني هادو الناس اولا يعني باش شفنا le centre qu'on a réalisé on est en train de réaliser يعني في تلمسان، يعني هي شيء يعني تحفة حقيقة، يعني quelque chose malgré راه في les travaux mais on a vu بلي c'est quelque chose qui va être très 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 bonne chose pour les jeunes تاعنا خاصة. pour السؤال الثاني نظن بلي كل عام والخاصة ويشوف هاد الاشياء اللي راهم يصراو في الكره الجزائرية بين تكييف القوانين وكل شيء، ولكن الشيء هذا يعني الخاص الاكبر هي الرياضة وهي كره القدم. نظن بلي ثاني نظن بلي كل عام والخاصة ويشوف هاد الاشياء اللي راهم يصراو في الكره الجزائرية بين تكييف القوانين وكل شيء، ولكن الشيء هذا يعني الخاص الاكبر هي الرياضة وهي كره القدم. نظن بلي حان وقت باش كل الناس يعني المعنيين بالامر يقعدوا في الطاولة ويهضروا باش يصفي. راه هذا راه عنده اجتماع مع الوزير، هذا كيما يعني واش كاين، لان المصلحة تاع الكره الجزائرية تكون يعني في dans une bonne entente بين كل المسؤولين وكل الفاعلين في كره القدم، لان هذه ما تكون الا شيء يعني مؤسف للكرة الجزائرية. عاودي هذوك حاجة مؤسفة، شكون ما فهمناش، ما زلنا ما فهمناش، والله ما فهمت هذه المؤسفة. انا مش راني عارفها mais راهي جاية المؤسفة، هذه الكلمة تاع المؤسفة راكم تهضروا كيما حكيم مدان يهدر، ما كان شاهدر، تسمع بهلول شاهدر، تسمع ما تفهمش. كاين حنا نقولوا بلي يا ودي والله لا شاقت عيينا صايك. حنا بينا منتخب وطني جزائري. اما البطولة مادام كاين الكرافاطه اللي كان حاسبها طارفه يخاف منها وضرب ولا يدير الكرافاطه، هذوك مادام كاين الحرفيين عندنا بزاف في البطولة الجزائرية، حرفيين. روحوا سقسوا عنتر يحيى، ميفاق باللعب، رقد في اللعب، ميفاق باللعب رقد في اللعب. روحوا سقسوا عنتر يحيى، هذه اللي نقولها لكم، روحوا سقسوا عنتر يحيى على بالو ça y est c'est bon. لازم ما كان لا تطوير، ما كان لا des académies. قارع الدولة من عام لعام تعطي 100 مليار كل لها جدها، امشي وصعيك تاعش تطوير، وين جاي التطوير هذا؟ وين جاي؟ والله لا بصح قولوا لي تاعش تطوير. عنتر يحيى جاي نيتو بيخدم، بيدير، بيكون مشروع. تصعب الناس premier match خرج ذاك غازي ولا يعاير فيه premier match، قال لهم سباب الخسارة premier match، قال لهم سباب الخسارة اسبانيا premier match coupe du monde 2010 خسرت ودات coupe du monde. اسبانيا دوره premier match خسروا 1-0، premier match خسروا 1-0 وداو coupe du monde اسبانيا. بريزيل 2002 فاتت في ال qualifications، فاتت بال match de barrage تاع لا بغيتو ربي يدوني معاكم 2002 وداتها، دات coupe du monde. كاس صاحبي، حنايا دروك منتخب وطني جزائري، يعني شنقولوا حنايا؟ والله لا هاك تشوف هذا حكيم مدان راه كيما الديبيتيه، 2019 2020 2021، في 3 سنين، في عامين وقيله ولا مع شحال، في عامين باش خرج. راه كيما الديب ما كاع ما هدرش، مين هدر قال لك magnifique magnifique. جي تهدر نتايا تولي مشي مليح. حنايا رانا نهضرو وقلنا كلش، قلنا المليحه والدونيه في هذه الاتحادية، قلنا الحاجة المليحه في الاتحادية وقلنا الحاجة الدونيه في الاتحادية. شابقات نعاودها لكم، شابقه شاكم باغيين شتا كاين. صايك عيال الفيسبوك يدمر عليه، اليوتيوب يدمر، عيات منا. الناس حضرت في القنوات، الناس ريسكات حضرت. c'est bon اللي عنده كاش مصلحة يروح الله يسهل عليه. هذه هي. حنا هدرنا حب للمنتخب الوطني، حب للجزائر، حب منا. ما كاش دروك بقات عند الوزارة، غارة وين راه عند الوزارة تدبر راسها معاهم. صحيح انا نامن كيما يقول لك كاين تليفون يا خويا، راه تليفون. تعرفوا نوامر بعضكم بعض، كل واحد يعيط لخوه، الو ريح ولا زيد فيها. هذه اللي نعرفها. حاجة واحدة اخرى ما تبقاش تبكي، ما نبقاش نبكو، ما نبكوش بزاف. حاجة واحدة اخرى ما نبكيش عليها. كاع الناس اي تهدر بتكييف القوانين. حاكم مدان قال لك تكييف القوانين، زاتشي قال تكييف قوانين، بهلول قال لازم عهده ثانية. يا الله يسهل دروك، شا غادي نزيدو؟ وين غادي تروح دروك؟ انا راني ما نكذبش عليكم، عندي كيما يقول لك راني داير نشوف بلي هذا المكتب غادي يزيد. الناس تهدر normal، ما يزيدش. الناس تهدر normal، الناس تهدر normal، صحيح غاي تهدر normal. قال لك خسارة، ماهيش خسارة في المغرب، ماهيش نهاية العالم، خسرنا ومن بعد. قال لك خسرنا ومن بعد، ها c'est bon، جا normal، طيارات داب داب داب، كلش tout va bien. مرحبا بكم.